اول حاجة ديروا capture d'écran واقراو واش مكتوب هنايا وواش ردت عليها هذيك اللي قالت لها بكيت بكيت يا اختي. ال followers بكات، شعلين النيران زادوا بكاو، مات بويها تبكي. ديروا capture d'écran، اقراو واش قالت سارة رجيل على مايا رجيل، بلي تبكي الدم والضغط ودارت لها مرض الكلي ومرض الضغط الدمي ومرض الاعصاب وما ادري شنو. وراني جايتكم وشوفوا واش ردت عليها ال followers. راها تبكي يا اخ، ما تبيك تبكي عليه انها تاكلي راسك. انا سؤالي الاول لهذيك ال follower اللي كتبت والاخرى جاوبتها، قلت لها انا راني بكيت، على واه تبكي؟ زوج خواتات مدابزين، انتيا علاه تبكي؟ بغيت نفهم واش الشيتا يا الزبي، ماشي الذهبي، هذه تاع الالماس، diamant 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 diamant. mais t'es ولا غير تبكي على سارة رجيل؟ علاه توكل فيك، تشرب فيك، تخلص لك في الواي، تعمر لك في الفريغو؟ وبركة من الستات تاعكم يا القهويات، يا المسخات، يا المدودات، الله يعطيكم الرصاص. يا اختي تعرفي كون لقيتك قدامي كون حكمتك من الشعر تاعك ونطرطق وانتو غير ربي اللي خلقني. واك واك عباد الله، شدوني عليها قسما بربي الكعبة. علاه تبكي؟ شكون مات لك؟ علاه تبكي على ساره ومايا؟ بغيت نفهم انا علاه جاتك البكيه. غير موقف تاعك انت يا الاخراني وليت ستوت من البيوت، انت يا ستوتا pro max. اختك يا نمي، اختك اختك اختك، تشوف فيها دايرة واحد من القدام وواحد اللور وتوقفي معاها. نتوما خليتوها تعيد وحدها، ويلي نتوما اللي ماشي ملاح. هي دارت الحجاب، فهمتيني؟ ربي اللي حاسب. بغات تدير، بغات تنحي، بغات يزلق، بغات يعاود يولي. ها ياك ما قاست شرف الجزائر ولا دارت الحجاب، الناس كل داروه ونحاوه. انا قلبي يتقطع، انا قنت تاع خشوش انتيا. شوفوا ما نهضرش parce que غادي نخسر لك الهضرة. روحي يا ستوته يا ستوته، واش خليتي العدو يقول على اختك؟ ولي علق لي نخر عليه على جال les followers. نسمح في اختي، خفتي على الاشهارات، قولي اختي وضربي صدري، ايه غلطت ومن بعد ما كانش الرسول عبس وتولى، راه الرسول خير خلق الله، عبس وتولى. انت اختك غلطت، انا مش bon نقولوا غلطت ونقولوا نفترض، parce que انا les bagarres مع les influenceuses ما نسميهاش غلطه. كاع بغينا ال buzz، كاع بغينا هكا نديرو شوية l'ambiance contre على ال silence والسلام عليكم. هذه هي، كاع باغيين نركبوا الموجه كاع كيما رانا. alors بركة ما تطيحوا زعما نتوما شريفات مكة. انتي اختك تهضر عليها هكا يا نمي، واش خليتي العدو؟ وحايدو حايدو، واش خليتي العدو؟ قولوا لي واش خليتي انت العدو يقول عليها؟ نحات الحجاب بينها بين ربها، لبست الحجاب بينها بين ربها، ياك ما لقيتيهاش تعطي يا اخي، شدت قالها غير تضحك. هذيك المشكره مقطعه، صراو المشاكل ما صراوش، كاين les pages فيسبوك ما ادري شنو. بصح انا ندور على اختك تيا normalement ما ترديش عليا parce que انتيا la classe. اسمحوا لنا، قلت لها خرجتوا ال service من ال bibliothèque وحطيتوا تاكلوا الراج. هذيك هي انتيا، زعما انتيا. بصح حنا اللي يعرفوك يعرفوني واللي يعرفوني يعرفوك. انتي مايا ارحم، انتيا ستوت غير تاع تحت هذيك الصورة تاع الشريفة العفيفة. يا قاعي كنت جيتي قدامي انت ثاني هذيك ناكلك بسنيه. وتكتبي وكاع les pages، كاع les pages حاطين هذا الهضرة اللي هضرتيها، والاخرى قالت لها نبكي، تبكي السبول، ابكي الدم حتى يقيحوا عينيك، تبكي الدم وتمسحي بالشوك السدرة والقندول. الله يعطيك مصيبة. قالت لها نبكي عليكم، علاه تبكي عليها انتيا؟ قولي يا الفرايه، قولي يا العمرية تاع حوش عين الزاوية، واش بيك تبكي على مايا وسارة؟ عم يخلصوا لك في الكرا تاعك. على كنت تموتي ماك ما تبكيش هاد البكا. يا oui، شوفي، شدوني عليها، شدوني. غير موقف تاعك انت يا الاخراني وليت ستوت من البيوت. انت يا ستوتا Pro Max، اختك يا نمي، اختك، اختك، اختك. تشوفيها دايرة واحد من القدام وواحد اللور وتوقفي معاها. نتوما خليتوها تعيد وحدها. ويلي، نتوما اللي ماشي ملاح. هي دارت الحجاب، فهمتيني؟ ربي اللي حاسب. بغات تدير، بغات تنحي، بغات يزلق، بغات يعاود يولي. ها ياك ما قاست شرف الجزائر ولا دارت الحجاب، الناس كل داروه ونحاوه. انا قلبي يتقطع، انا قنت تاع خشوش. انتيا شوفوا، ما نهضرش parce que غادي نخسر لك الهضره. روحي يا ستوته، يا ستوته، واش خليتي العدو يقول على اختك؟ ولي علق لي نخر عليه. ها البنات، قال لك خوك خوك ولا يغرك صاحبك. ها هو ثم ها هو ثم ها هو. نقول لكم حاجه، لا اختك في الزمن اللي رانا فيه، قال لك بكري اللحم كي يتعفن ياكلوا غير مواليه، وما دوكا الموالين هما اللي يطيشوك الوالا. oui يا مدام، الزمان تبدل. طاق على من طاق، طاق على من طاق، كل ريح يضرب على مقذافه. رشيد بوسناس وصحاب باب الواد وصحاب الاقواس، فهمتيني؟ اوه ما خيتي، نتوما نقول لكم حاجه، الحمد لله ما عنديش اختي، parce que كان عندي اختي كيما انتي كنت عاودت دخلتها لداخلك، ندخلها من تحت ونبدا ندك لها راس حتى يروح لها النفس. شوفوا راني و les pages يحطوا الاخرى، قالت لها انا ابكي. يا الستوتات تاع الجزائر، انا ما قدرتش على ربكم. ويلي oui، انا je suis trop réelle pour vous. انا في السبيطار حتى بالكلاوي، قالت لها الكلاوي، دارت لك برد الكلاوي. واحد المرأة جا فكرتيني، واحد المرأة عندها راجل ما يجيبها لهاش. هاي نهضروا درك انت حاجة لهاش دار حتى بالتليفون وحشم. عندها راجل ما يجيبها لهاش، وعندها داليا في الحوش، داليا هكا تاع العنب. راجلها يخرج وهي تدخل صاحبها، راجلها يخرج وخطرات خر راجلها وصاحبها في الدار وعريان. قالت ضربت هذاك القش تاعو ب coup de pied تحت السرير. قالها وين نتخبى؟ قالت له تكسل فوق الداليا. هو تكسل فوق الداليا وطاح قلاويه ونمو هكا زنانتو هاك من الداليا رر كي العنقود تاع العنب طاح وهيه عنده شكاره. ومن بعد قالت له، راجلها قعد هكا مصدوم، قالت له وش بك يا راجل؟ قالت له درت لي مرض الكلاوي، علاه تخضر فيا هكا؟ قالها ما بياش مرض الكلاوي، بيا الداليه اللي دارت القلاوي. هكذا كنتي au lieu توقفي مع اختك وتقول لهم انا اختي ونعرفها وقلبها زين وتهطهط، بصح قلبها زين، تدافعي عليها. يا لو كان تكذبي حلال، حلال عليك تكذبي parce que اختك، parce que اختك ماهيش قاتله على الارواح، مدابزه غير مع les influenceuses. هذا هو حدها، ما سرقت الجوامع ما حرقت، غير احنا في بعضنا هذا ويعطي هذا ونديرو لكم في l'ambiance وكل واحد الكلاوي. وانا يا فوت رمضان نعير في الدم. علاه تعيري في الدم اختي؟ واش بيكي؟ نبعثوا لك الدواء منا من فرنسا. واش كاين؟ حكمك la chopise؟ مالكي يا اختي على حالك؟ نغير parce que الاخرى دابزت مع ريبيكا ومع شهريار ومع فلانه ومع علتانه. واش كاين؟ ستات، انت ستوت. انتم شعب الطاوة، شعب الطاوطاو، الشعب الوقواق، ها بني قعقع. انا ما ظلامش تسمي واحد غير يدير لكم هاك. وش راكم؟ سأتكلم وانتم تروحوا في 60 داهية كده. شريفة مكة، زوجي خذ بيدي إلى الجنة، عاشقة الإمام، أنا ابنة الحسين. واش بيكم؟ واش بيكم؟ اللي يجي يغيطكم، اللي يجي اويلي. انا je suis une pierre brute، je suis comme ça، fuck you. اللي عجبو عجبو، اللي ما عجبوش الحال يدير صباع ماشي ويقرص ويدزو وين بالي بالو ويدير les ongles باش يحس به، فهمت؟ تستات تموتوا على الستوتات وعلى هذوك المغبونة. أنا قصة إنسان، أنا جرح الزمان، سنديبل، أنا تموتوا عليهم، تموتوا على تستات يا الشعب الستوت. أيا عمري حياتي في عمري 43 سنة ما دخلت ما بين الخواتات، عمري أول مرة. Il y a toujours un début pour quelque chose, hein. Écoutez. انت يا ستوتة، انت اللي بغيتي تحطميها، تبعتي ويحطوا في les pages، وانت يا زعما البريئة اللي رافده هذيك الشعلة تاع الاولمبيا، الطيبة الشريفة العفيفة. روحي يا الترمه المشركة، ما نعرفكش، نقول ما نعرفكش قاعي ونقول عليك مدفع، كما ما نعرفكش زكي ونقول عليك ترومبيت. ياك روحي روحي، كنت جا عندي اختي كيما انتي كون انا نتبرى من ربها اليوم الدين. ها مش غير من ربها، مستغفر الله يا ربي، غادي نقول لك واحد الكلمه، عرش الرحمن ماشي غير يتزعزع. ستوتا اغتنمتي الفرصة باش انتي تقتلي اختك. انتي ستوت درت تعيار الدم، المرض البرص ان شاء الله يطير شعرك تحت هذاك الحجاب الهي، كشرودة فرطاسة. انت يا ستوتة، انت اللي بغيتي تحطميها، تبعتي ويحطوا في les pages، وانت يا زعما البريئة اللي رافده هذيك الشعلة تاع الاولمبيا، الطيبة الشريفة العفيفة. روحي يا الترمه المشركة، ما نعرفكش، نقول ما نعرفكش قاعي ونقول عليك مدفع، ما نعرفكش زكي ونقول عليك ترومبيت. ياك روحي روحي، كنت جا عندي اختي كيما انتي كون انا نتبرى من ربها اليوم الدين. ها مش غير من ربها، مستغفر الله يا ربي، غادي نقول لك واحد الكلمه، عرش الرحمن ماشي غير يتزعزع. ستوتا اغتنمتي الفرصة باش انتي تقتلي اختك. انتي ستوت درت تعيار الدم، المرض البرص ان شاء الله يطير شعرك تحت هذاك الحجاب الهي، كشرودة فرطاسة. ما هذوك بني مقحب اللي حاطين انها تفسد المجتمع، مجتمع فاسد من ساس والراسه اللي ما يعطي حكومة بين فخاذه. واش يفسدوا فيكم انتوما؟ غير اللامه لاختها، غير اللي تجبدوا لكم السروال ترضعوا تطلق الريوق. بغينا احنا les influenceuses نفسدوا المجتمع. واش يفسد فيكم؟ كش ما خلى ربي فيكم بلاصة باش نكملوها احنا. حملة نديروا عليها حملة كما درتوا عليا الحملة، طلعتوا لي ال compte. تشفوا على بالكم صح، عن جد حياتكم تافهة وفارغين الشغل. كن كل واحد يعس قاعة وماشي خير. تبا دير ربهم للحبس هذو، انا خلاص ما قدرتش عليهم. هذوك les pages تاع الفيسبوك ما على باليش شكون اللي راه يجيري فيهم، بصح انا نجيب لكم الرسمي درك parce que عندي زوج اسماء، وكي نتاكد انا نفرقع الرمانه وربهم يدخلوا للحبس. سلطات تبعوني. ستوت بروماكس، ستوت من البيوت. الله لا يرزق نهار يعيش والله لا يرحمه نهار يموت. هاشتاغ ريبيكا.